هنا نداهم الشاعر ود السليم، مشهور بود السليم، لكن الليله حتاكل نيم، الليله مع ود العوض حيوريك منو الزعيم. اتقبطه وريني وين راح الضمير، معقوله بستاهل انا، ما بتستاهل القبضه. وكاتب اغنيه بعد الشر عليك يا يمه والله مراطه في الدنيا، بعد الشر عليك من ود العوض، قرأونا برضو. سلام يا اخوانا، ساكن في عماره زي العماره، السفاره في العماره. طبعا انا ما اتصلت عليه ولا وريته انه يقبضوا، انا بخليه زي كمان، ما بخليه ولا بخلي اي زول. يا اخوانا انا في الاسانسير في الطابق الثالث، لو تبقى في الطابق ال 12 المية انا بحصلك. ود العوض جاك، شوف الاسانسير ده كيف، يا سلام. الاستاذ ساكن 304 ده شوفوا. الاستاذ حيتفاجأ طبعا يا اخوانا، حيتفاجأ. الجرس وين؟ الجرس وين؟ الجرس وين؟ والحرس وين؟ الجرس يا ولد. طيب تنكل وجع وجع. شفت الكلام ده؟ السلام عليكم. يا استاذ الله يا سلام يا اخي. اتقبض يا اخي انا ضايق منك لما تفضل هنا. اعمل ايه فيك؟ تغير العمارات اللي بتسال مني. الاخبار يا خليك يا اخي، ده ما شغلنا يا اخي. قولوا اتقبضت. والله عاد اتقبضت يا رجال، والله اتقبضت. طب قبض سوي قبضه. الله لا يطلعني منك عاد العوض الليل. يا اخوانا لو في نزل عنده حلبه يجيبها له، يسوي القبض قبضه صعبه. ربنا يكرمك يا الله يديك الصحه. الله يديك العافيه. نورت والله. حبايبنا متابعي برنامج قبضتك اينما تكون، قبضنا لكم الشاعر عبد الله ود السليم. اهلا ومرحبا بك الشاعر عبد الله ود السليم. مرحبا حبابك ود العوض. الله يديك الصحه. الله يعزك يا رب. قريب منك بطاقه تعريفيه وافيه كافيه. عبد الله عبد الجليل عبد الله بخيت، الاسم المشهور عبد الله ود السليم، من منطقة الولاية الشمالية ضنقلة السليم. المراحل التعليمية قريت لحد الجامعة، لكن لظروف ما خليت الجامعة. متزوج، تزوجت 2015، أب لبنت اسمها إسراء. والله شرفنا بك يا اخي. ربنا يعزك. نحن دايرين نسمع اغنيتك الجميله اللي كتبتها لابو القاسم والدوبه، وريني وين راح الضمير. تسمع عبد العوض؟ يلا نسمع. وريني وين راح الضمير، معقولة بستاهل انا. وريني وين راح الضمير، معقولة بستاهل انا. ترميني في بحر الضياع، ترميني في بحر الضياع، وتنسى
بعيدك انهيت الوصال قررت تبعد مننا بالله كيف قلبك سماه يا قاسي تدفن حبنا بالله كيف قلبك سماه يا قاسي تدفن حبنا بإيدك انهيت الوصال بإيدك انهيت الوصال قررت تبعد مننا الأغنية دي يا أستاذ عبد الله أنا هبشتني جوا وكملت في نقول الأغنية دي من واقع الأغنية دي من واقع معاش يعني ما قصة خيالية. فواحدة من أخواتها اتحصلت على رقمي واتصلت علي وحكت لي القصة يعني إنه راجلها بسبب خلافات منزلية في البيت بين الأخوات والنسايب وكده قام رسلها لأهلها وقال لها ورقة الطلاق حقتي بتجيكي. فطبعا هي يعني لهم أكثر من 15-16 سنة مع بعض وعندهم ولد ما شاء الله. فأنا طوالي في نفس اللحظة أنا قاعد مع صاحبي والله في الدكان طوالي طلعت القصيدة وكتبتها وفي نفس اليوم رسلت على أبو القاسم. يا سلام. قلت له يا أستاذ أنا اخترت أبو القاسم ليه؟ لأنه بيقدر يوصل القصيدة دي زي ما أنا داير بالضبط وفعلا وصلها للجمهور وطلعت على أكمل وجه. انتوا معروفين في الشمال انتوا معروفين الطنبور جيت ما شاء الله بجاي كتبت للناس الربابه ديل يعني فنان ابو القاسم والدوبه فن يعني كثير منهم كده كلمني شويه عن التجربه دي. الشاعر اصلا المفروض ما يحصر نفسه في مكان واحد يعني يحاول يعدد اللونيات والثقافات. ما يعني انا من الشماليه ما اكتب لناس الطنبور بس مع انه انا كتبت لناس الطنبور ما شاء الله الطنبور حنين وطلعت كلمات جميله وبلحن رائع لكن انا حاولت اغير اللونيه شويه. اي مبدع في حاجه بتطلعه كده للجمهور الحاجه اللي طلعتك شنو وانطلقت بعديها؟ انا طبعا بكتب من 2007 والشيء طلعني للجمهور 2018 انا شاركت كان في مسابقه رئاسه الجمهوريه واحرزت المركز الاول على مستوى الولايه. تم تكريمي في مدني عن طريق محمد طاهر ييلو وعبد الرحمن صادق المهدي. فمن بعد ذلك امتد الكتاب لكن اكثر حاجه يعني خلتني طلعت كده للجمهور اغنيه بعد الشر عليك يا يمه. استاذ عبد الله الشعر ده انت بياخده اكل عيش والله عندك شغله ثانيه؟ لكن انا شخصيا ايوه ما قاعد اكتب قصائد بقروش. يا سلام. ما قاعد اكتب قصائد بقروش وانا اتحدى اي فنان يقول انا شفت منه قروش. انا بس كده دي موهبه او هوايه انا اخذتها في راسي بكتب عشان اخفف على وجع الناس لكن ما بكتبها كمصدر دخل مثلا لي ولا حاجه زي دي. فانا عندي اعمال كثيره انا بشتغل في الكهرباء بشتغل في صوالين عندي صالون حلاقه. سعيد نبيل شديد كلمه اخيره لجمهور قبطك ولجمهورك. تحيه لك يا اخي والله شرفتني وانا من متابعيك ذاتها والله. يا اخي شرف لي والله. الله يديك العافيه. تحيه لك والتحيه لكل الشعب السوداني ولاي زول بيعرف عبد الله عبد الجليل عن قريب او عن بعيد. ليك التحيه يا اخي اولا ولكم التحيه متابعي برنامج قبطك اينما تكونوا. ده كان الشاعر الجميل عبد الله ود السليم. لحد ما نقول لكم زول ثاني ابو عافيه.